السلام عليكم. اليوم جيت نوريكم التيراميسو باذواق مختلفه. كاينه مراة هنا تخدمهم، دوك نحط لكم la page تاعها، دوك ندوقوهم ونقول لكم رايي. ها كم مازال ما فتحتهمش. هذه تاع ال pistache، هذه بال pistache. بسم الله. Magnifique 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 magnifique. Malgré ما نحبش انا ال pistache، mais عجبتني، بنينه. الله يحفظك اختي، يسلم ايديكي. زيدوا هذه راهي باينة باللي la vanille و choco، راهي فيها البندق، هذا noisette اللي من الفوق. بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ال goût تاعها بنين بزاف. هادي تاع السفرج الواقيل، والله ما على بالي، سمحي لي اختي. هذه تاع من دوك نذوق نعرف. بسم الله. شنو هذا؟ بسم الله. اروح اروح اروح. هذا واش من الذوق؟ اروح اروح، انا في الفيديو. اروح اروح ذوق لي برك، الله يحفظك. جينا انت ما اكتشفتوش l'essentiel. بنين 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 يهبل. وشنو؟ جينا وقيلا برتقال. الله والله غير يهبل، هذاك الصحة. هذا شوكولا، هذا شوكولا، نزيدو ندوقو هذا. شحال نحب الشيكولا بالكاكاو. بسم الله. لو كان تشوفوا شحال بنينه تهبل. Bon courage اختي بنت بلادي، ربي يحفظك ربي يعاونك. دوك نحط لكم la page تاعها، ابحثوا لها، ابحثوا لها، دير لكم livraison، ابحثوا لها.